بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Today our lecture is about fat soluble vitamins. In this lecture we are going to talk about vitamin A and vitamin D. This lecture will be presented by Dali Ibrahim Wagiallah, Assistant Professor of Clinical Chemistry. Overview of this lecture. In this lecture we are going to talk about these two vitamins A and D regarding their chemistry, daily required amount, source, metabolism, function, and disease correlated to vitamins deficiency. هنتكلم في المحاضرة عن الكيمستري، التركيب الكيميائي لهذه الفيتامينات، الحوجة اليومية، المصادر ممكن نتحصل منها على هذه الفيتامينات، ميتابوليزم، كيف الجسم بيعمل ميتابوليزم لهذه الفيتامينز، their function, disease correlate to vitamins deficiency، نقص الأمراض الناتجة من نقص هذه الفيتامينات. Let's start with vitamin A. Vitamin A is a group of unsaturated nutritional organic compound that include retinol, retinal, and retinoic acid, and several pro-vitamin A carotenoids, among which beta-carotene is the most important. Its active form is present only in animal tissue. Vitamin A هو مجموعة من المركبات العضوية الغذائية الغير مشبعة بتشمل لي 3 أنواع من المركبات، هي الريتينول والريتينال and retinoic acid، وكذلك بيشمل the provitamin A وهو ما يعرف بالكراتينويدز، و these provitamins أهم واحد فيها هو البيتا كاروتين، وبنلقاه هو الأكتيف فورم اللي بيتوجد في خلايا الحيوانات أو أنسجة الحيوانات. daily requirement الحوجة اليومية من فيتامين A بنلقى في المن and women they require 600 microgram, pregnancy and lactation 950 microgram, in infant 350 microgram, and in children is 600 microgram. الشيء الملاحظ إنه الحوجة بتزيد في حالة البريجننسي وفي حالة الchildren لأنهم في حالة بتاعة نمو. dietary source of vitamin A، المصادر الغذائية الممكن نلقى فيها فيتامين A نلقاه في الكاروت، في السكواش، في البابايا، في الأبريكوت، في البيتشي، بروكلي، فيش، ميلون، مانجو، egg and cheese, sweet potato and pepper and avocado. يعني بنلقاه في مصادر غذائية بتشمل الجزر، نبات القرع، المشمش، الخوخ، البروكلي، نبات الباباي أو فاكهة الباباي، الشمام، الأفوكادو، المانجو، و السويت بوتيتو أو ما يعرف بالبامبي. كذلك بنلقاه في البيض وفي الجب، دي كلها تعتبر من ناحية بروتين بنلقاه موجود في الميت and فيش، كلها مصادر ممكن نتحصل منها على فيتامين A. Metabolism of vitamin A. Dietary retinal ester are hydrolyzed by pancreatic intestinal hydrolysis in intestinal releasing retinol and free fatty acid. الريتينايل or الريتينول فيتامين A اللي بنتحصل عليه من الوجبات الغذائية بيجينا في صورة ريتينايل إيستر. This إيستر بيحصل له هيدروليسيس، بيتحلل بواسطة إنزيمات موجودة في البنكرياس والانتستين. هذه الإنزيمات بتحلل الريتينايل إيستر بتدينا ريتينول and free fatty acid. المصدر الثاني هو الكاروتينز، ودي بيحصل لها برضو هيدروليسيس باي بيتا كاروتين 15 داي أكسجينيز. هذا الإنزيم مسؤول إنه
يحول لنا الكاروتينز في الانتستينال سيل ويديني 2 moles of retinal. The retinal is then reduced to retinol. الريتينال اللي بنتحصل 2 moles of retinal اللي بنتحصل عليهم بعد الهيدروليسيس of كاروتينز بيحصل لهم اختزال بدوني الريتينول. تحصلنا على ريتينول سواء كان من الديتري ريتينايل إيستر أو من الكاروتينز داخل الانتستينال ميوكوزال سيل. ريتينول is re-esterified to long chain fatty acid incorporated into chylomicron and transferred to lymph. الريتينول سواء كان قلنا من مصدر جاينا من الدايت من ريتينايل إيستر أو من الكاروتينز داخل الانتستينال ميوكوزا، زيز ريتينول بيحصل له تاني إعادة بتاعت ريستريفايد للونج تشين فاتي أسيد وبيرتبط أو يدمج مع التشايلومايكرون عشان يحصل له ترانسفير تو ذا ليمف. then retinol ester of chylomicron بتعمل له taken by the liver and stored. تاخدوا الليفر وبيتخزن داخل الليفر. لما يكون في حوجة where required of vitamin A is released from the liver as free retinol بيحصل له يعني بتعمل له ريليز الليفر في صورة فري ريتينول. الريتينول في السيركوليشن محتاج لناقل عشان يعمل له ترانسبورت، ففي البلازما بيرتبط بالريتينول بايندينج بروتين in association with albumin transthyretin. داخل السيركوليشن عشان يحصل له ترانسبورت الريتينول بيرتبط بالريتينول بايندينج بروتين أو بالألبيومين. Then the retinol binding protein complex bind to specific receptor on cell membrane of peripheral tissue and enter the cell. retinol binding protein complex بيرتبط ب receptors موجودة في الخلايا بتاعة البريفرال تشو وبيدخل داخل هذه الخلايا. carry retinol bicellular retinol binding protein الريتينول المنقول بواسطة الريتينول بايندينج بروتين and retinoic acid binding protein B1 and 2 بيصل للنيوكليوس and bind to chromatin أو بالدي ان اي. الملاحظ في عملية الميتابوليزم إنه الريتينول أو فيتامين A داخل السيركوليشن ما بيتنقل أو حتى في الليمف ما بيتنقل أو ما بيحصل له ترانسبورت في صورة فري سبستنس، لازم يكون مرتبط. ففي الحالة الأولى بيرتبط بالتشايلومايكرون، في الحالة الثانية بيرتبط بالبايندينج بروتين، ودي كانت واحدة من الكرايتيريا اللي ميزنا بيها الفات سوليبل فيتامينز من الووتر سوليبل فيتامينز إنها في السيركوليشن عشان تتنقل الفات سوليبل فيتامينز محتاجة لكارير. The function of vitamin A. Vitamin A play a role in variety of functions throughout the body such as vision. فيتامين A عنده أدوار مهمة جدا كبيرة جدا داخل الجسم بيقوم بها، بتتمثل في الفيجن الرؤية، جين ترانسكريبشن نسخ الجينات، immune function وظائف أو أهمية في الجهاز المناعي، embryonic development تطور الجيني and reproduction التكاثر، bone metabolism hematopoiesis the production of blood cell and platelets تصنيع كريات الدم الحمراء والصفائح الدموية، skin and cellular health اللي هو صحة وسلامة الجلد والخلايا، and finally is work as or functions as antioxidant. Retinal and color vision. The light sensitive pigment present in the cones are responsible for color vision. They are porphyropsin, iodopsin and cyanopsin.
بالنسبة للعملية بتاعة رؤية الألوان بنلقى إنه فيتامين A عنده دور كبير بيقوم به، لأنه في الريتنا عندنا نوعين من الفوتو ريسبتور، هي الكونز and rods. وده كونز بتشتغل في حالات وجود الضوء اللي هو هاي لايت، الضوء بكميات كبيرة. ومسؤولية الكونز إنها بتستقبل لي الضوء الساقط على الريتنا، وبعد ذلك بتترسل إشارات عصبية للمخ عشان يفهم اللون الساقط على الريتنا كان ياتو تايب. فعندنا 3 أسباب موجودة في هذه التركيبة أو في هذه فوتو ريسبتورز. these 3 بيجمنت بنسميها البورفيروبسين، ودي مسؤولة من sensitive للريد كولر، ايودوبسين ودي sensitive للجرين كولر، and cyanopsin is sensitive للبلو كولر. All 3 pigments contain 11 cis retinal and are sensitive to red, green and blue color respectively. الأهمية بتاعة البيجمنت دي إنها داخلة بتحتوي على فيتامين A. When the photon light strike retina, depending on the color of the light, a particular pigment is splashes. This lead to generation of nerve impulse and precipitation of the color by the brain. زي ما ذكرنا إنه كل واحد من هذه الألوان هو responsible or sensitive لنوع معين من الكلر. فإذا سقط الضوء على الريتنا depending on the color of the light، واحدة من البيجمنت دي بيحصل لها بليشنج، بتختفي. الاختفاء بتاع هذه البيجمنت بيرسل أو بينتج عنه نيرف إمبلس، إشارات عصبية بتمشي للبرين عشان ما يحدد لنا الكلر اللي قدامه ده شنو. إذا كان في ديفكتيف في الأبوبروتين برودكشن due to faulty gene leads to color blindness. إذا كان في ديفكتيف في الجين المسؤول من تصنيع هذه الأبوبروتين، بالتالي حيحصل لنا شنو؟ to color blindness اللي هو ما يعرف بعمى الألوان. يبقى أهمية فيتامين A بتدخل كذلك في عملية التعرف على الألوان. deficiency of vitamin A، نقص فيتامين A بيؤدي لما يعرف بالنايت blindness، العمى الليلي. In early stage the affected individual is not able to see clearly in the dim light or night due to block in the recesses of rhodopsin. في حالة العمى الليلي في المراحل الأولى الشخص بس بيكون عنده ضعف في الإبصار في الليل. لما نمشي للليت ستيج deficiency the affected individual cannot see in red or read in dim light، بيفقد الرؤية تماما إذا مشى لمراحل متقدمة. Thus loss of night vision, night blindness is the major initial symptoms of vitamin D deficiency. النايت بلايندنس or ما يعرف بالعمى الليلي هو واحد من أهم العلامات الابتدائية اللي بنعرف بها نقص فيتامين دي. Night blindness in adult or in preschool children is common in countries where intake of vitamin A is low. العمى الليلي بيظهر في المناطق أو في البلدان اللي بيكون عندهم low intake of vitamin A. Growth of bone and formation of tooth are defective. بيحصل لنا مشكلة في نمو العظام وتصنيع أو نمو الأسنان. بيحصل لنا sick and long bone are formed، بتظهر عظام سميكة وطويلة بتتكون عندنا. nerve growth also affected، الأعصاب برضو بتتأثر. degeneration of myelin sheath occurs، بيحصل لنا degeneration للميلين شيت الموجودة داخل النيرف. طيب
Also واحدة من المشاكل اللي بتواجه الشخص اللي عنده deficiency of vitamin A ما يعرف بالكريتينايزيشن or creatination of mucus secreting epithelial cell, hyperkeratosis, lining respiratory tract and reproductive tract occurs. هنا هيحصل لنا شنو؟ جفاف للميوكس secreting epithelium. Mucus secretion by the salivary and lacrimal gland is also effective. يبقى بالتالي السلايفري جلاند واللاكريمال جلاند الاثنين بيتأثروا بنقص فيتامين A. Deposition of creatine in skin xeroderma give rise to characteristic of toad skin appearance. برضو بيحصل ترسيب للكرياتين في السكين وبالتالي بيعمل لنا جفاف في السكين أو ما يعرف ب الزيروديرما ودي بتظهر لنا في صورة طف سكين. Reproductive disorder like testicular degeneration, resorption of fetus or fetal malformation are observed. كذلك ممكن يحصل لنا مشاكل في الريبرودكشن، واحدة منها اللي هي الريبرودكشن like testicular degeneration اللي هو خلل في التستس، وكذلك ممكن يحصل لنا malformation of gene، الجينات ما بتقوم أو ما بتصنع بصورتها الطبيعية. degenerative change in kidney، كذلك الكدني ممكن برضو تتأثر بنقص فيتامين A. Now we are going to talk about vitamin D. Vitamin D refer to a group of fat-soluble steroid, a type of steroid which with a broken ring. الستيروستيرويد هي عبارة عن ستيرويد، ونحن عارفين انه عندنا ما يعرف بالستيرويد رينج، لكن الستيروستيرويد هي بتتميز انه عندها broken ring مفتوحة found in liver and fish oil. بنلقى فيتامين دي موجود في الليفر والفيش oil or obtained by irradiating provitamin D with ultraviolet light and are responsible for enhancing intestinal absorption of calcium ion, magnesium, phosphate, and zinc. It is also called a sunshine vitamin. فيتامين دي بنلقاه برضو ممكن يتصنع، ممكن نلقاه في الفيش liver and fish oil، في الكبد وفي الفيش oil، وممكن نلقاه أو نتحصل عليه بتعرض البروفيتامين للألترا فايولوت والألترا فايولوت لايت ويتحول لنا للأكتيف فورم أوف فيتامين دي. أهمية فيتامين دي إنه هو مسؤول من عملية تحفيز امتصاص الكالسيوم، الأيون، المغنيسيوم، الفوسفات، الزنك من الانتستين، ولأنه بيجينا من الصن بنسميه the sunshine vitamin. It is available in two form، بنلقاه موجود في two form: calciferol vitamin D3 or cholecalciferol which is known as vitamin D3. It is made from 7-dehydrocholesterol in the skin of the animal and human. 7-dehydrocholesterol ما بيحصل له تحول بواسطة السنلايت بيديني الكوليكالسيفرول. يبقى الكوليكالسيفرول هو فيتامين دي 3 اللي بنلقاه في الانيمالز. اما الكالسيفرول دي 2 is obtained artificially by irradiation of ergosterol and it is called ergocalciferol. ده بيجيني من وين؟ من البلاد. source of vitamin D. فيتامين دي ممكن نلقاه في البتر، ممكن نلقاه في التشيز، في الهيلثي سيريالز اللي هي الحبوب الغذائية، ممكن نلقاه في الفيش، في الميلك. دي كلها مصادر له. المصدر الرئيسي هو الصن. الديلي ريكويرمنت الحوجة اليومية بالنسبة للمين and women 0.01 ملغرام، pregnancy and lactation 0.01 ملغرام and infant and children 0.01 microgram. Metabolism of vitamin D
vitamin D is carried in the bloodstream to the liver where it is converted into prohormone calcidol. فيتامين دي بيتنقل عن طريق البلود ستريم بيمشي للليفر، في الليفر بيتحول لبروهرمون يعرف باسم الكالسيدول. Circulating calcidol may then be converted into calcitriol. The calcidol بيحصل له تحول يتحول لكالسيترول. The biological active form of vitamin D in the kidney. يبقى الكالسيترول بنلقاه موجود وين؟ في الكدني. Following the final converting step in the kidney, calcitriol is released into the circulation. من الكدني بيطلع الكالسيترول في السيركوليشن by binding to vitamin D binding protein, a carrier protein in the plasma. Calcitriol is transported to various target organ. الكالسيترول بيتحول أو بيتنقل في السيركوليشن مرتبط ب vitamin D binding protein. In addition to the kidney, calcitriol is also synthesized by monocyte macrophage in the immune system. برضو ممكن تصنعوا لي المونوسايت والمايكروفاج. When synthesized by monocyte and macrophage, calcitriol is act locally as cytokines. بيشتغل داخل الماكروفاج والمونوسايت في صورة cytokines defending the body against microbial invader by stimulating innate immune system. بيدافع عن الميكروبس عن طريق stimulating للإنات immunity. Where it is made in the skin or ingested, cholecalciferol is hydroxylated in the liver. سواء كان حاصل له يتصنع في السكين أو حصل له ingested جانا من خارج الجسم من الطعام، بيحصل له hydroxylation في الليفر. This reaction is catalyzed by microsomal enzyme vitamin D hydroxylase. هذا التفاعل بيحصل له تحفيز بواسطة إنزيم يسمى بالميكروسومال إنزيم فيتامين D 25 hydroxylase which is produced by hepatocyte. هذا الإنزيم بيتصنع لنا الهيباتوسايت. Once made, the product is released into the plasma where it is bound to an alpha globulin vitamin D binding globulin. يبقى الكوليكالسيفرول بيحصل له hydroxylation بفيتامين دي، بيحصل له 25 hydroxylation بواسطة إنزيم يعرف بالهيدروكسيليز، والإنزيم ده بتنتج ليه الكدني. Calcidol is transported to proximal tubule of the kidney where is hydroxylated to form calcitriol. يبقى بيكون عندي كوليكالسيفرول. الكوليكالسيفرول سواء كان من السكين or ingested بيحصل له hydroxylated. الرياكشن بتاع الهيدروكسيليشن بيتحفز بواسطة إنزيم يسمى فيتامين دي 25 هيدروكسيليز، وهذا الإنزيم بتنتج له الهيباتوسايتس. المركب اللي بينتج من عملية الهيدروكسيليشن بيطلع للبلازما مرتبط بألفا جلوبولين اللي هو يعرف بفيتامين دي بايندينج بروتين. Calcidol is transported to proximal tubule of the kidney where is hydroxylated to form calcitriol. يبقى عندي كوليكالسيفرول يحصل له هيدروكسيليشن بيتحول ل 25 فيتامين دي وده بيسمى بالكالسيدول. ده كالسيدول بتحصل له ترانسبورت للبروكسيمال تيوبيول اوف ذا كيدني، هناك بيحصل له السكند هيدروكسيليشن to form calcitriol. The product is a potent ligand of vitamin D receptor which is mediated of most physiological action of vitamin. يبقى الكالسيدول هو الليجند اوف فيتامين دي اللي بيقوم لنا بمعظم المهام بتاعة فيتامين دي. Function of vitamin D: calcium balance, cell differentiation, immunity, blood pressure regulation and development of bone and teeth. الوظائف اللي بيقوم بها فيتامين دي
بيعمل لنا كالسيوم بالانس، بيعمل لنا تمايز للخلايا، بيخش في المناعة، في البلود بريشر ريجوليشن ديفلوبمنت. ريسنتلي وجدوا انه فيتامين دي عنده ادوار كثيرة بقوم بيها غير العملية بتاعة الكالسيوم ميتابوليزم. Function of calcitriol. Major action of calcitriol is to increase absorption of calcium and phosphate in intestinal, particularly in duodenum and jejunum. طبعا دي الفانكشن المعروفة لفيتامين دي إنه هو مسؤول من الابزوربشن of calcium and phosphate. Calcitriol is required for bone formation and mineralization of bone. كذلك الكالسيترول بنحتاج له للفورميشن and mineralization of bone. It increases synthesis of osteocalcine, a calcium binding protein of bone. Osteocalcine is involved in deposition of calcium salt in bone. كذلك الكالسيترول مسؤول من عملية المينراليزيشن of bone وعملية إضافة الكالسيوم للبون. Calcitriol affect calcium and phosphorus excretion by kidney. It is reduce the excretion of calcium and phosphate. بالإضافة لأنه بيساعد في امتصاص الكالسيوم والفوسفات بواسطة الانتستين، كذلك بيمنع إخراج الكالسيوم and phosphorus من الجسم عن طريق الكدني. Vitamin D is involved in maintenance of normal muscle tone. فيتامين دي بيحافظ لنا على صحة وسلامة العضلات. Calcitriol is an immunoregulatory hormone. It is stimulate cell-mediated immunity. It is play a vital role in monocyte macrophage activation. كذلك فيتامين دي أو كالسيترول عنده دور بيقوم به في عمليات المناعة. هو عبارة عن immunoregulatory هرمون بينظم الجهاز المناعي، بيعمل لنا stimulation للcellular mediated immunity للمناعة عن طريق الخلايا واللي هم الماكروفيج والمونوسايت، وهو بيعمل لهم activation. طيب إذا كان عندي deficiency of vitamin D what are the symptoms؟ إذا كان عندي نقص في فيتامين دي ما هي الأمراض أو الأعراض اللي بتظهر لنا؟ نمبر 1 بيظهر لنا الريكتس، والريكتس هو واحد من الأمراض الناتجة من نقص فيتامين دي بتظهر in children. Vitamin D deficiency causes rickets result in soft bone، بينتج عن مرض الريكتس لين العظام. This lead to deformities in skull, chest, spine, legs and pelvis. هذا اللين of the bone، لين العظام، بينتج عنه تشوهات في السكال وفي الجست والسباين والليج، يعني كل البونز الكبيرة بتتأثر بنقص فيتامين دي. كذلك فيتامين دي ممكن يعمل لنا نمبر 2 اوستيوماليجيا، ودي ناتجة من فيتامين دي deficiency in adult. It's seen in pregnant women، بتظهر لنا في pregnant women and with inappropriate diet، والناس اللي بيتناولوا وجبات غذائية ما بتحتوي على فيتامين دي. skeletal pain is early signs، اللي هي بكون دايما فيها ألم في جميع أعضاء الجسم. deformative of ribs, spine, pelvis and legs are seen. برضو كذلك بيحصل لنا تشوهات أو تغيرات في الريبس، في الضلوع والسباين، في العمود الفقري، في البلفس، في عظام الحوض والليكس. Number 3 the bone disease due to vitamin D deficiency is osteoporosis. Vitamin D deficiency causes osteoporosis in old people. Photolysis of provitamin decreases with age. العملية بتاعت تحول الانactive of vitamin D اللي هو البروفيتامين بتقل مع تقدم العمر.
This and together with decreased sex hormone. هذه العملية قلتها مع نقصان الهرمونات الجنسية produce or production may lead to deficiency. يبقى السبب في نقصان فيتامين دي نتيجة لإنه الناس الكبار في السن بيحصل لهم ديكريز لعملية البروفيتامين، تحول البروفيتامين بواسطة الصنلايت، وكل ما تقدمنا في العمر بيكون في ديكريز في السكس هرمون، ده بيؤدي للديفيشنسي اوف فيتامين دي. symptoms are bone pain، الأعراض بتتمثل في bone pain and porous bone، اللي هي بتقل المينرالز الموجودة داخل البون، فبيحصل لنا بورس اللي هي بتكون هشة وفيها فراغات، وده بيؤدي للبون فراكشر. دايما الناس اللي بيكون عندهم اوستيوبروزيس هشاشة العظام بيكونوا معرضين للإصابة بالكسور. Toxicity or hypervitaminosis، زي ما عندنا deficiency لفيتامين دي، كذلك الزيادة of فيتامين دي بتؤدي ل hypervitaminosis. Ingestion of mega doses of vitamin D result in toxicity of vitamin D، يعني زيادة فيتامين دي بتؤدي للتوكسيسيتي. Signs and symptoms of vitamin D toxicity are loss of appetite، نقصان أو علامات نقصان فيتامين دي توكسيسيتي هي عبارة عن فقدان الشهية، نوزيا، ستريس اللي هو طمام وعطش وفوميتنج وبوليوريا، and calcification of lung اللي هو deposition of calcium or of في اللنج وفي الرينال تيوبيول and arteries. muscle wasting اللي هي ضعف أو تشنجات في muscle wasting and also occur. Demineralization of bone similar to vitamin D deficiency is seen. كذلك بيحصل لنا demineralization of bone بنفس الصورة اللي بتظهر في increase of vitamin D or deficiency of vitamin D. I think that is all about vitamin D and vitamin A. Here are the reference for further reading. Thank you very much and see you in the next lecture.